بالنسبة لل résidence permanente، اللي بغى يتقيد في ال fédéral ممكن يدخل clé GC. انا غنوريكم كيفاش يدير. غادي تكتب clé GC في جوجل وغتفتح ال volet الاول، ouvrir une session dans votre compte sécurisé. غادي تنزل لتحت، غتلقى nom d'utilisateur ولا partenaire de connexion. انت غتمشي créer un compte. Créer un compte، كتمشي s'inscrire avec un nom d'utilisateur. من بعد كتنزل هنا وتكليكي على s'enregistrer. من بعد كتكليكي على accepter، j'accepte. من بعد كيطلبوا لك تحط un nom d'utilisateur كيما كان. Je vais mettre un nom كيما كان، غادي ندير اي سميه كاينه كيما كانت. مثلا ندير continuer، continuer. من بعد هنا يطلبوا مني la création de mot de passe. Création de mot de passe عندهم هنا فيها المشاكل، لان لما درتي شي mot de passe صالح ما تيقبلوش ليك، تبقى تيسيي حتى تيعطوك le bon mot de passe. انا غنجرب دابا ونشوف. خاص يكون un mot de passe fort، وتعاود هنا le même. الا غلطتي ما يعطوكش، يعطيوك تعاود عاوتاني. OK، نتمنى يدوز هذا ال mot de passe. Le formulaire n'a pas pu être soumis. Pourquoi? Le mot de passe que vous avez créé doit contenir entre 8 et 16 caractères. L'essentiel كتبقى تقيد هنايا، كتحاول تقيد، تحاول تعطيك mot de passe. من بعد كتدخل les informations personnelles ديالك، وانا غندخلكم دابا direct لل plateforme كيفاش كتكون من الداخل. OK، راه كدوز من بعض المراحل ديال des questions sécurité، كتسجلهم عندك وسكريني l'écran باش يبقاو عندك les réponses. مرة اخرى راه تيعطيوك les questions sécurité باش تعاود تدخل لهم. هانتوما غتشوفوا كيفاش. Alors غادي نعاودو من الاول وفعاود s'enregistrer. انا غندير se connecter، غندير se connecter وغندخل ب le compte ديالي، ندير continuer هنايا. هنا تيصيفطوا لك واحد ال code unique، تيصيفطوه l'email ديالك. كتكوبي هاد le code unique هذا، دير ليه copier وكترجع لهنايا وكتحطو في هاد البلاصة هادي، كدير poursuivre. Authentification réussie، كدير poursuivre. هنا تيعطوك واحد la question sécurité كتكون عمرتيها انت في الاول وانت اللي جاوبتي عليها. Donc هنايا كيعطوك هاد la page، كتنزل تحت وكدير j'accepte. وهنا تيسولوك، انا داير ليا mon ami préféré. انا mon ami préféré والله ما عقلت شنو كنت داير، je pense كنت داير هشام. الا غلطتي راه ما يدوش. C'est bon، انا دخلت le compte ديالي. هادو les demandes ديالي اللي كانوا قبل ديال la résidence permanente و les demandes ديال permis travail اللي كانوا قبل. هنايا كتنزل وهنا كتقد دير présenter une demande pour venir au Canada. هادي كتبريزونتي الا كنتي بغيتي دير visa visiteur ولا permis de travail ولا permis d'études ولا دير entrée express ولا expérience internationale au Canada الى اخره. هنا الا كنتي réfugié، يعني الناس ديال اللجوء، d'accord. هنا demander la citoyenneté، d'accord. حنا غادي نمشيو لهاد الاولى، présenter une demande pour venir au Canada، كليكو عليها. Donc من بعد كتفوت هاد السؤال هذا، veuillez saisir votre code de référence، ما تتمشي ليهش، وكتمشي هنايا وتكليكي اما على visa visiteur، permis d'études ولا permis de travail selon انت شنو بغيتي، اولا كتكليكي هنا على entrée express. من بعد ما كتدخل هنايا l'entrée express كتبدا تجاوب على هاد الاسئله. Dans quelle province ou territoire avez-vous l'intention de vivre؟ كتجاوب على الاسئلة وكيبداو يعطيوك سؤال تابع سؤال تابع سؤال. من بعد الا كان ضروري يكون عندك test de langue باش من يسولوك عن النقاط ديال ال test de langue ديالك حتى هما كتدخلهم. Les expériences ديالك، الدبلوم ديالك، الخدمة ديالك، كتدخل كلشي ومن بعد كدير soumettre وكتشوف واش عندك كافيين النقاط ولا لا باش تجي لكندا ب l'entrée express. من بعد الا كانوا كافيين، هما تيصيفطوا لك l'invitation، d'accord؟ انا ما بغيتش ن défiler دابا في la question لان غيشدنا الوقت بزاف. بغيت نوصلكم غير لهنايا وانتم تكملوا، وديك الساعة خاصكم شي question تقدروا تصيفطوا ليا وانا نجاوبكم ان شاء الله. شكرا على المتابعة وتبارك الله عليكم.